يعني المجلس لو وين ما كان انت راح تجيب ثلج. اروح انا هسه مكة نروح نجيب ثلج نودي لهم. قبل الكل والساعة ب7. خلينا نشوف ذول الجماعة جاي شو يسوون هنا. وعلى مود راح نعرف هاي التفاصيل اكثر، هنا انطلقنا لحد بساتين العمارة وبهاي التك تك الزرقاء، ومثل ما جاي تشوفون هاي حسينيه عبد الزهرة الفرطوس. وقبل الكل ذول الخدام يجون هنا ويستعدون ويجهزون الماي للجميع. شربت ماي هنا. انت اليوم جاي من وقت؟ ليش من وقت؟ اسمع خطبه الشيخ علي المياح. مستمرين ان شاء الله بخدمة ابو عبد الله الحسين. انت وشنو هذا الخير اللي عندكم؟ انا ما شفتك، شفت توزع ماي. احنا عندنا خيمة ننصب بيها بكل مجلس وكل عزاء ان شاء الله. هاي خيمتكم ان شاء الله. خيمتنا خيمة الساقي وننصب بيها، ما اقول لك فلان عدد فلان عدد، ماي ما شاء الله نوزع بلا حدود. ابو السعودية يوزع له 1000 ويقول وزعت، وينشر بالعالم يقول وزعت هواي. ايش توزع جاي؟ ايش توزع؟ قهوة. هاي قهوة عربية. اكثر شيء يلفت الانتباه هنا هو يوزعون الماي وبهذا الحب. انت هذا الماي الحار هنا مخليه بالجدر للشاي. نعم. زين شنو ما تلحق للخدام؟ لا والله ما نلحق. بجدر صارت العزوبيه. بالجدر. انت مقابل هاي الحرارة ما تتعب؟ تعب فدوه للحسين. زين هسه انا راح اشرب هاي من يمك، ايش قد اعطيك فلوس؟ مجاني. ها؟ كل شيء ثواب من؟ ثواب الامام الحسين.